الحمد لله. الحمد لله العادل العزيز القهار المنتقم للمظلوم من الظالم الجبار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجينا من عذاب النار، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله سيد الأتقياء والأبرار. أما بعد، فيا معشر الإخوان، أطيعوا الله ورسوله في كل آن، واعلموا أن من آمن بالله وجبت عليه حقوق، منها حقوق الله، من أدها فاز ومن عصى خاب، ومن انتقص منها شيئا فإنه غفار لمن تاب. واهتموا في أدائها لأن أكثر غوائل الآخرة منها. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كانت عنده مظلمة لأخيه من عرض أو شيء منه فليتحلله منه اليوم من قبل أن لا يكون دينار ولا درهم، فإن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، وإن لم يكن له حسنات من سيئات صاحبه فحمل عليه. وقال عليه الصلاة والسلام: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله. الحمد لله ذي الملك والملكوت والعزة والهيبة والجبروت. أدب الخلائق دأب المعاشرة وندبهم إلى الملاطفة والمكاشرة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المعبود، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الحامد المحمود. أما بعد، فيا معشر الإخوان، علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فمنها حقوق العباد أدوها قبل يوم التناد، واهتموا في أدائها لأن أكثر غوائل الآخرة منها. قال عليه الصلاة والسلام: المسلم من سلم المسلمون من لسان ويده. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يحل لمسلم أن يشير إلى أخيه بنذرة تؤذيه. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. وقال عليه الصلاة والسلام: المسلم أخو المسلم، لا يخونه ولا يكذبه ولا يأخذ له كل المسلم على المسلم، حرام عرضه وماله ودمه التقوى. ها هنا بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم.